معكم ياسير. فيديو جديد ان شاء الله مع طوموبيله جديده بيجو 308. نورمالمون الطوموبيله تري سبيسيال، نورمالمون كتكون خارجه ب 95 شوفو، مي هذه اللي قدامنا راه ستاج 1 بلس، راه 135 شوفو اللي فيها ان شاء الله. نخليكم مع البريزونطاسيون ديال الطوموبيله ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش ديروا جيم بارطاج الفيديو لاشين ان شاء الله باذن الله باش تعاونونا نزيدوا لقدام ان شاء الله. ابليكاسيون كما كتشوفوا من لهنا في السي ديال الكابو ضارب لي هاد السي ديال كربون فورجي، لا لام سي بورت بلاك ضارب لها واحد السي ديال الكودينغ، دابا نوريه لكم ان شاء الله باذن الله في اللور كيبان. ضارب لها اوسي واحد الغابيسمون في الجناب ديالها، الطوموبيله راه حاضره على النورمال. ضرب ليها هاد الريتروات ديال الباتمان، فوالا ستيل باتمان. ضرب لها بزاف ديال لي ديتاي، فوالا كما كتشوفوا لهنا هاد البلاصه كتكون دائما طوموبيلات نوار عاديه سامبل. ضرب لها هاد السي ديال كربون فورجي. الدري هو هذا الانستغرام ديالو كما كتشوفوا الجناب راه ضارب لها مفيمي لها البارابولات. عندنا لهنايا واحد ديفيوزر لتحت، ضرب لها واحد لالين انوكس، دابا نديماريوها وتسمعوها لالين كومبلي. ضرب لها انولي لها الفاب السيلونسيو كلشي محيد ليها. عندنا وصيل لهنايا واحد اللام. اسمحوا لينا تدوز هاد الطوموبيل. دابا ندوزو للانتيريور ان شاء الله باذن الله. المهم هادشي اللي ضارب لها في الاكستيريور نزيدو عليها غير الفيوميك المخالفات. ايوا هادشي اللي كاين. دابا ندوزو للانتيريور ديال الطوموبيل ان شاء الله. بسم الله. بداو بالكونتر بورت ديال الطوموبيل. بصراحه الله فعال، يعني راه العمريه فيها الجاج الكتريك بربعه هنا باش تقاد المرايات. نضرب لهاد الستيل ديال الكربون فورجي لهنا. المهم هو هذا الصالون، السميطات ضاربهم لها بالاحمر. يا بسم الله. اول حاجه نديروها غنديماريو الطوموبيله. تشوفوا فوالا كما كتشوفوا لي ليميير دومبيونس دايرين ديناميك، دايرين على الطوموبيله كامله من البيبان حتى لهنايا. كما كتسمعوا الصويت اللهم بارك ديال الطوموبيل. هاد اللعيبات هادو اللي كيتقبشوا بالساروت ولا شي حاجه بحال هكا، الدري تبارك الله مغلفهم كاملين لهنا. لو فيد فيتاس ما مخلي صراحه الله خاصه الطوموبيله حتى شي حاجه. حمام حتى البلافون ضربوه بالنوار. صراحه هاد النوار كيعطي واحد ستيل اللي زوين بزاف اللهم بارك. كما كتشوفوا مام كلشي اللهم بارك. دابا نخليوكم مع اللور ديال الطوموبيل. تبارك الله ضارب لها حتى هي في اللور ديالها لي ليمير طومبيونس حتى من اللور تبارك الله. فوالا الطوموبيله هي هذه كما كتشوفوا. بقات حاجه وحده هذه اللي ما قلتهاش لكم، هي من اللور هاد البارابولات اللي كنت قلت لكم عليهم. ضارب لها واحد اللمسه ديال الكودينغ لهنايا. صراحه الله كتعطيها واحد السيل اللي زوين. كاينه بزاف الاخوان على الفيديو، ولكن مع جينا في واحد الزنقه الوغ مره كنحبس لاسباب. اللهم بارك. صافي حبس الله يحفظك. كنركب حداك نجيبوها دوره ونعاودو نرجعو ان شاء الله. الله يا رب الله. باش ما صدعوش الناس اخويا انس، قول لي اخويا الطوموبيل شحال وهي عندك هذه اخويا؟ دابا راه جايه 5 سنين تقريبا. شي 5 سنين تقريبا. شنو هما المشاكل لي زافونتاج؟ اي لعيبه تعاود لينا على هاد الطوموبيله. بالنسبه للمشاكل ما كاين حتى مشاكل، غير عندها انفو وصلات 100,000 كان ضروري خصني نبدل لاشين ديستريبيسيون، بدلت شي لاشين داكشي كلشي كيتعاود كيتبدل. بيان سور كندير ليها الفيدونجيما في الوقت، كلشي في الوقت. زيد عليها عاوتاني واحد العام بدلت. المهم ضروري كتبدل ليها البلاكيت وداكشي راه ديالها هو اللي كيتبدل بوحدو فقط. فهمتك، يعني داكشي اللي كونسومابل كذا هو اللي كيتبدل. لاشين ديستريبيسيون اللي كنتبدلتها عاودتها مره واحده في 100,000. دابا راه يلاه دار 133. وخلي واش بروميير مان؟ بروميير مان اللهم بارك. داكشي علاش دابا ماشي تكون طوموبيله بروميير مان غير ماشي بحال شي بدوره غير لهنا يجيبوا دوره. قول لنا اخويا عاوتاني بالنسبه للتوني درود ديال الطوموبيل كذا كي كتجيك دابا انت شباب راه بحالي بحالك فهمت شنو كي داير. الله شوف مريحاني واحد الدرجه ما كتخيلش. كنحاول نفكر نبدل زعما، ولكن اشاك فوا كنقول كنعكس كتقول لا ما فيها كلشي داكشي زوين.
واخا موديل 2016 راه الانتيريور ديالها كيبان تبارك الله، خاصها مع هاد الستيلات اللي درتي ليها فيها كلشي هنايا، كلشي خدام مزيان، مع كليم لا لايبات كليم كلشي طاكسي عندها سونتراليزي، هذا فيه كلشي، الاكرون ديالها فيه كلشي. كتبان موديل جديد، ما كتبانش حاجه قديمه فهمتيني، بارابور شي طوموبيلات اخرين موديل 2015 كيبانوا قدام، باغ هذيك كتبان موديل جديد. اللهم بارك. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لك دابا الا بغيتي تبدل ان شاء الله، باش بغيتي تبدل؟ انا صراحه بغيت نبدلها على قبل العلو صافي، فهمتي، ماشي على قبل هاد جديده ديال والو. جديده على قبل العلو، لا اقل ولا اكثر. سينو بالنسبه لي شي حاجه اخرى نفس الموديل نفس الهابطه تي محذوره ولا اكثر، ما تبارك الله فيها كلشي. تبارك الله اللهم بارك. كاميرا د ريكول فيها كلشي، فيها نورمالمون كلشي فيها. يعني صراحه الله كما قلتي الطوموبيله ما خاصها حتى شي حاجه، خصوصا داكشي اللي كان غيكون خاصها حتى زدتيه ليه، فهمتي، وداك اللعبه ديال شوف فهمتي، ما كاين لاش كامل ندير. مكموله ما خاصها حتى حاجه. خويا انس شكرا بزاف، الله يحفظك بارك لينا. فيك. المهم نخليوكم رمضان مبارك سعيد، نخليوكم حتى الفيديو جديد مع طوموبيله جديده ان شاء الله، اللهم يسر.